بغينا هاد الفيديو يتبارطاجا بزاف حيت الامر خطير. حنايا هنايا الدراري من المغرب مشدودين هنايا، ما عارفينش علاش شاديننا. السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الاخوان، شفت واحد الفيديو اللي ما عجبنيش بزاف، ما عجبنيش لواحد الدرجة ما كتصورش، واليوم غادي نشاركو معكم وحتى نتوما غادي يحز في قلبكم، حيت هادو خوتكم مغاربة اللي وقع لهم هذا المشكل. جينا من المغرب اننا مريقلين وريقاتنا، الوثائق ديالنا مريقله جيد. مريقلاش في المغرب. واه، حنا المهم الوثائق ديالنا اللي كيطلبوها. دائما انا ضد الناس اللي كيمشيو لهاد البلاد، كنتمنى من جميع المغاربة ما باقيش يمشيو ليها، و déjà درت فيديو عليها وهذا هو الفيديو الثاني اللي غادي ندير عليها، وكنتمنى من جميع المغاربة يقاطعوا هاد البلاد حيت ما خداماش بزاف وفيها واحد القمه ديال العنصرية اللي هي كبيرة كبيرة وبزاف. هاد الناس راه طغاو، ولاو تيشدوا المغاربة من المطار، ما بقوش تيشدوهم من الحدود ديال شي بلاد انهم بتهمه انهم بيحرقوا، لا، ولاو كيشدوهم من المطار، كتنزل في المطار كيشدوك وكيديوك للسجن. جينا هنا للمطار ديال اسطنبول شدونا، علاش السبب ما نعرف. هادو خوتكم مغاربة ما عندهم حتى مشكل. حنا المهم الوثائق ديالنا اللي كيطلبوها جينا بها، فوتونا في المطار ديال فاس. وكان عندهم شي مشكل في الوثائق ما يخليهمش يخرجوا من المطار فاس. وصلوا المطار ديال صبيحة في تركيا وقبضوهم وداوهم. هادو راه ناس، هادو راه عندهم كرامة، هادو راه مغاربة أحرار، ماشي لعبة باش أنكم تشدوهم بهذه الطريقة الهمجية وهذه الطريقة اللي فيها بزاف ديال العنصرية. وهذيك البلاد عنصرية وما كنحملهاش أنايا، وتنتمنى من جميع المغاربة دائما إلا بغيتو ديروا السياحة، عطا الله البلدان، ها تونس، ها أذربيجان، ها سلطنة عمان، ها إفريقيا، استغلوا السياحة الداخلية في المغرب، عطا الله فين تمشي. وهذيك البلاد خصنا نقاطعوها حين توصلوا لواحد القمة ديال البغض والكراهية على العرب ما كتصورش. واكش كيجيبوا لك ساندويتش، شوف الساندويتش كي داير، الخبز والفروماج ديال ما نعرف واش من عام، اعطيك فيه عام ما يموت، كلب وما واش ياكلش. كلب وما ياكلش. راه جريمة في حق الإنسانية. علاش واحد نازل عندك في المطار وغادي تشدو وغادي تعتقلو بتهمة اش؟ باش من تهمة وباش من حق عندك تعتقلو؟ راه لا حول ولا قوة إلا بالله. علاش السبب ما نعرف. كنقولوا لهم جيبوا لنا شي مترجم، قولوا لنا علاش انكم شاديننا هنا، ما كيقول لك ما عرفناش السبب وشاديننا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الشباب المغاربة كيعاني خارج أرض الوطن، هذه راه جريمة في حق الشباب المغربي. راه هذيك الدولة راه عنصرية لواحد الطريقة ما كتصورش، لا بالتجار ديالها، لا بالمخزن ديالها، لا بالشعب ديالها، لا بكل شيء. رسالة لجميع المغاربة، ما باقيش تمشيو سياحة لهذيك البلاد.